كنز رباني عظيم، أقوى مكون على وجه الأرض لتبييض البشرة، بوتكس طبيعي لشد التجاعيد وملء الخطوط الرفيعة. ده غير كده كمان إن هو مضاد قوي جدا للأكسدة، بيعمل عملية تقشير جميلة جدا للبشرة، وبيبيض البشرة وبيوحد لون البشرة، وبيخفي كل علامات تقدم السن. القهوة فعلا كنز رباني عظيم، من أقوى المكونات الممتازة جدا لتجديد حيوية وجمال البشرة، توحد لون البشرة وبتشيل التصبغات. ده غير كده كمان بتخلصك من اي بقع غامقة موجودة في بشرة الوجه. ده غير كده كمان بتخلصك من الهالات السوداء والانتفاخات اللي حول العين. وصفة يا بنات جميلة جدا جدا وهتعجبكم من اول استخدام، النتيجة بتاعتها بتظهر. يلا بينا نشوف الوصفة مع بعض ونبدأ على بركة الله. عليكم ورحمة الله وبركاته. وصفتنا النهاردة ممتازة جدا لشد الوجه، إزالة البقع الغامقة الموجودة في البشرة، تبييض البشرة وتوحيد لون البشرة من أول استخدام بأمر الله. ده غير كده كمان هتديكي نتيجة هايلة جدا في شد الخطوط الرفيعة الموجودة حول العين، وتخلص كمان من الهالات السوداء. فعلا من أول أسبوع في الاستخدام هتلاقوا نتيجة هايلة جدا ممتازة انتم مش هتتوقعوها. نبدأ في وصفتنا النهاردة بمكوناتها البسيطة. المكون الرئيسي اللي معانا هو القهوة أو النسكافيه سريع الذوبان. أول مرحلة هنعمل الماسك بتاعنا أو الكريم بتاعنا الممتاز جدا جدا. هنجيب القهوة سريعة الذوبان، محتاجين منهم معلقتين كبار بالشكل ده اهو، أو النسكافيه. حلوة جدا ومضادة للأكسدة وبتفيد البشرة جدا بأمر الله. هناخد عليهم مكون من المكونات الحلوة جدا في التبييض والتفتيح، وفي نفس الوقت بيساعد على التخلص من التصبغات بصورة ملحوظة، وهو النشا أو الميزنة بالشكل ده. ركزوا معايا بنات في الوصفة علشان خاطر هنعمل كمان حاجات مكونات مختلفة وبدايل للمكونات اللي معانا مناسبة لجميع أنواع البشرة. يعني ممكن مكونات نحط ليها بدايل تكون مناسبة للبشرة الجافة، مش مناسبة للبشرة الدهنية مثلا. تمام. هنبدأ نخلط النسكافيه مع النشا بالشكل ده اهو زي ما انتوا شايفين، وبعد كده هنبدأ نضيف عليهم مكون حلو جدا يعتبر سحر، كأنه مغناطيس بالظبط، بيشيل كل خلايا الجلد الميتة وبيشيل كل التصبغات الموجودة في البشرة من أول استعمال. نتيجته حلوة جدا، وهديكم برضو بدايل ليه لو هو مش موجود عندك. عندي الحمص المطحون. الحمص المطحون بنجيبه من عند العطار، بيكون مطحون او ممكن تطحنيه انت في البيت. سهل جدا في الاستخدام بس مفيد جدا لتفتيح البشرة، تجديد حيوية البشرة وتبييض البشرة بصورة ملحوظة. طيب احنا لو مش موجود عندنا الحمص ممكن نستغنى عنه بايه؟ نستغنى عنه بطحين الارز، برضو هيديكم نتيجة حلوة، بس انا بفضل طبعا يكون عندك موجود الحمص المطحون. هبدأ اقلب المكونات تاني مع بعضها بالشكل ده اهو. هنعمل كريم هيكون مدة حفظه في التلاجة لمدة اسبوع، وهيديكم نتيجة هايلة جدا بأمر الله. بعد كده مباشرة ببدأ انزل على الوصفة اللي معايا او المكونات الجافة بالحليب السائل. لو مش موجود عندك الحليب ممكن نستبدله بالزبادي اهو. انا هاخد بالتدريج، هاخد الاول معلقة 2، وهبدأ اقلب المكونات كويس جدا مع بعضها. زي ما بقول ممكن نستبدله بالزبادي برضو ممتاز. الحليب طبعا غني بمادة اللاكتيه وحلو جدا في تقشير البشرة والتخلص من خلايا الجلد الميتة وتبييض البشرة بصورة ملحوظة. هبدأ اخد كمية تانية وهبدأ اقلب. احنا محتاجين القوام يكون كريمي معانا علشان خاطر نقدر نطبقه على بشرة الوجه والرقبة ومنطقة حول العين. هبدأ اقلب باستمرار بالشكل ده. مكوناتها كلها متوفرة عندك في البيت وسهلة جدا في الاستعمال. طبعا انا لازم اشيل كل التكتلات قبل ما ابدأ احط باقي المكونات، والمرحلة دي مهمة جدا في مرحلة خلط المكونات. هنبدأ بعد كده نضيف معلقة من العسل الابيض او العسل الحر، من الحاجات الممتازة جدا اللي بتفيد البشرة لو فيها حبوب بتخلصنا منها، لانه مضاد قوي طبعا طبيعي، وفي نفس الوقت بيرطب البشرة بصورة ملحوظة جدا.
بيدي نضارة وحيوية للبشرة جميلة جدا. هنبدأ ناخد معلقة من العسل، وطبعا اكيد في بنوتات كتير جدا هتقول ان العسل مش متوفر عندها، انا برضو هقولك على بدايل ممكن تستخدميها بدل العسل. اهو بالشكل ده انا محتاجة معلقة كده من العسل، وهبدأ اقلب المكونات كلها كويس جدا مع بعضها، العسل مع باقي المكونات. الماسك ده رهيب جدا، وفعلا هتدعولي من اول اسبوع في الاستخدام ومن اول مرة في الاستخدام هتلاقي فعلا نتيجة ممتازة جدا. هنحاول ندوب العسل طبعا مع المكونات بالشكل ده اهو. لو مش موجود عندك العسل تستخدمي بدل منه حاجة جميلة جدا وبرده موجودة عندك، وهو جل الصبار او جل الالوفيرا، برضه هيديكي نفس النتيجة وهيديكي النتيجة الممتازة جدا في ترطيب البشرة. مكون حلو جدا لتغذية وترطيب البشرة بصورة ملحوظة وهو زيت الزيتون. زيت الزيتون طبعا لو البشرة دهنية هنستغنى عن الزيوت وهنكتفي بالعسل بس مع المكونات، وكده هيرطب البشرة جدا. لكن البشرة جافة، البشرة مختلطة، هنبدأ نستخدم زيت الزيتون. ولو مش موجود عندك زيت الزيتون ممكن نستبدله بايه؟ ممكن نستبدله بزيت اللوز الحلو او زيت الورد او حتى زيت جوز الهند، برضو هيبقى حلو جدا. اي نوع زيت بشرتك بتبقى حلوة عليه وبتبقى نضرة ممكن تستخدميه بكل امان بامر الله. هبدأ اقلب المكونات تاني مع بعضها، وبكده تحصلنا على خليط ممتاز جدا ورائع في الاستخدام. طيب طريقة استخدامه ازاي؟ طريقة استخدامه سهلة جدا وبسيطة وهتديكم نتيجة هايلة جدا من اول استخدام بامر الله. هنبدأ مدة حفظ المكون اللي معانا او الخليط اللي معانا زي ما قلت لمدة اسبوع في التلاجة. هنبدأ نحطه طبعا في عبوة مقفولة كويس جدا، ونبدأ وقت الاستخدام بنغسل البشرة كويس جدا، بننضفها كويس من اي زيوت او اي دهون موجودة على البشرة. قبل ما نستخدم الوصفة بتاعتنا ممكن نعمل مقشر بسيط جدا وبرضه هيفيدكم جدا بأمر الله في الوصفة اللي معانا النهاردة. هنبدأ في المقشر اللي معانا هناخد معلقة من القهوة برضه بالشكل ده اهو، القهوة سريعة الذوبان كمية قليلة بالشكل ده، وهنبدأ نضيف عليها برضه معلقة صغيرة من النشا او الميزنة اهو، حبة صغيرين جدا لان احنا طبعا هنعمل مقشر لاستخدام يومي بس مش محتاجين ان احنا نحتفظ بيه. وهنبدأ نضيف على المكونات اللي معانا دي معلقة من مية الورد بالشكل ده اهو، معلقة صغيرة من مية الورد، وهبدأ اخلط المكونات كويس جدا مع بعضها. كده تحصلنا على مقشر رائع جدا هنبدأ نستخدمه بكل امان وبكل بساطة. انا عملت كمية قليلة طبعا لاستخدام المرة الواحدة كده، ومش محتاجين ندوب كل حبيبات القهوة علشان خاطر هي اللي هتعمل تقشير او صنفرة لبشرة الوجه. وهنبدأ نحطها بالشكل ده اهو، ونبدأ بحركات فرك دائرية على البشرة كده اهو. دي هتجدد لك كل خلايا الجلد، وفي نفس الوقت كمان هتفيدك في التخلص من البقع الغامقة الموجودة في البشرة. التدليك بحركات فرك دائرية كده بالشكل ده لمدة 5 دقايق، وبعد كده بنبدأ نغسل البشرة، وبعد كده مباشرة بنبدأ نستخدم الوصفة او الكريم اللي معايا. تمام. المقشر ممكن نعمله مرتين في الاسبوع، الوصفة ممكن لحد 3 مرات في الاسبوع، هتديكم نتيجة هايلة جدا ومرضية، وفعلا على ضمانتي من اول استخدام هتلاقي نتيجة هايلة جدا بامر الله. حبايب قلبي نكون خلصنا وصفتنا النهاردة. بتمنى من ربنا فعلا نكون عند حسن ظنكم وتكون الوصفة فادتكم. بحبكم جدا في الله، دمتم في حفظ الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.